السلام عليكم. اليوم حبيت أتكلم عن موضوع بعيدا عن الشعر. أتمنى القصة راح تسمعوها راح تكون عبرة لكل فتاة وشاب. راح تسمعون القصة عن لسان الفتاة ورا ما أخلص كلامي. شباب وبنات، مع الأسف شفت ظاهرة منتشرة اليوم. الحب مع الأسف صار ينقاس بأشياء تافهة. أوكي، حتى أكون صريح وياكم، عمر الحب ما كان ينقاس فتح كاميرا ورا 12 أو كلام إباحي ويهددك إذا ما نفذت طلبه راح يتركك. لا بنات، مو هذا الحب، صدقيني مو هذا الحب. الحب هو يسمى هذا تخلصون وقت وانتم الاثنين تعرفون شنو مصيركم بعدين. لا حد تبكي وتقول حبيبي تركني وشاف غيري وخانني، أكيد راح يتركك. تعرفين ليش؟ الشاب من ياخذ اللي يريده من حبيبته صدقيني ما راح يبقى يحبك. الحب مو بهاي الطريقة. الحب هو أن تخلص وقت وكلام إباحي، لا غلط. الحب الحقيقي هو أن تغار على حبيبتك وتبعدها عن كل شيء ضرها. الحب الحقيقي هو أن تساعدها بكل شيء تحتاجه. هذا هو الحب الحقيقي. إن ما تنزل دموعها، إن ما تنزل دموعها بيوم، هذا هو الحب. فنصيحة لكل شاب، لا تستغل قلب أحبك ووثق بك من خلال حبه إليك. إذا مو قد الحب لا تعلق بك. ترى كل شخص عنده مشاعر وإحساس، وإذا راح وينتهي هذا الشخص يبقى قاسي وصار الحب قسوة وما راح يحب حتى لو تزوج وشاف غيرك. وما راح يحب صدقنا غيرك حتى لو تزوج وشاف غيرك، تبقى بباله ذكرياتكم. بنات، أتمنى القصة اللي راح تسمعيها تاخذين درس وعبرة منها. ليش البنية تقبل من الشخص الآخر أنه تعرف أنه هذا يستغل، هذا ما راح يتزوجها، ويطلب منها شغلات إباحية يتكلم وياها بالموبايل؟ أنت قلت يعني أقبل، ليش تقبلين؟ شنو السبب؟ والله لأني يعني عاشقة، مو بس أحبه وما أريد يسد الخاطر. فترى هم السبب بيك مو بس بي، فلا تتكلمين وياه بشغلات إباحية بالليل حتى لا يطلبها منك الصبح على أرض الواقع. صار إن علاقتنا 6 أشهر، لو 4 مرات لو 5. تتكلمين وياه 4-5 مرات تقومين على أرض الواقع. والله العظيم يكرم طاري الله في قصد يعني إجباري. إجباري؟ ماكو شخص ينجبر على شخص إلا مو برادته. يعني جاك كسر راسك إلا تتكلمين وياي؟ أجل هو إيدك إلا هاك الموبايل وتكلمي؟ أنا بمزاجي بقناعتي تكلمت وياه حتى لا يعوفني، تمام ولا أنا غلطان من قلت لي هذا الكلام؟ إذن بمزاج، لا تقولين. عمر الشاب ما غصب بنية على نوم، ولا عمره ما غصب على التليفون إلا كان بمزاج البنت، إلا بمزاجك أنت. فلا نتهم فقط الشاب ونرمي الكرة في ملعب ونتهمه هو بس. أنت بنية ذيك حصة من الذنب من تتكلمون شغلات مو بالمستوى المطلوب وإباحية من بعد 12 بالليل يجي يطلبها منكم على أرض الواقع. لا تنصدمون تقولون مو خوش ولد، بل قولوا السبب بينا احنا همينا، احنا اللي حفزناه، احنا اللي جبنا النار يم البنزين، احنا جبنا اللحم يم القط ونقول له يا قط لا تأكل. عمر الحب ما كان بالشغلات الإباحية، عمر الحب ما كان افتح كاميرا حتى اثبت انه انا احبه، عمر الحب ما كان بصورة بموعد بقبلة بلقاء ومن ثم انت كملي الباقي. اللي قال لك حبيبك انطيني اللي اريد حتى اعرف انه انت تحبيني. هذا هو وهم، نزوة، حب جنسي، حب غريزي، و10 دقائق يطفى هذا الحب. والدليل حبيبك ايش قال لك؟ لمرة واحدة، تمام؟ لمرة واحدة بس، المهم تثبتي لي انك ليش تحبيني. انا ادري هذا مو اثبات، هذا مو اثبات. الحب ان تبادلني كلمة حلوة، نظرة حلوة، ما تكوني مع شخص آخر. هذا أصلا مو ببال النظرات، تمام؟ ولا ببال الخيانة أصلا. هذا كل همه هاي الشغلة. شلون؟ حكيت هو يعني حكيت له جزء من حكيت الحب مو هيك يعني يقول لي لا خلاص أنا هذا اللي ببالي. إذا هذا ما يحبك، هذا مستحيل يتزوج، مستحيل من السابع بل من العاشر المستحيلات. تبقيني وياه ولا تعوفينه؟ أنا ما أقدر أعوفه. عمر الشمس ما غطته غربال، مستحيل. الشرف هو ذاك هو مبين، والأبيض مبين والأسود يبين. فأكبري بعين هذا الشاب، قولي له خلاص أنت من سكة وأنا من سكة ثانية. باكر سد التليفون يقول والله يمكن شريفة هذه كلش،
وما تطوع انه يتكلم ويا شغلات اباحيه بالتليفون، وعلى ارض الواقع يمكن باكر يدق الباب ويتقدم لك، يمكن هذا قاعد يجربك. الشباب يجربون البنات قاعد بالشغلات الاباحيه، فحافظي على نفسك، يمكن قاعد يجربك. انجحي بالاختبار لا ترسبين، انا على مودك. ترى يا اما نجح يا اما رسوب، ماكو 5 درجات بالحب قرار، يا اما ناجحه وبامتياز يا اما فاشله جيد جدا. الكره بملعبك، حياك الله، نورتينا. ترقبوا كل ما هو جديد على قناة صوفي. قناة تختص بالأشعار والقصص الواقعية، فارجوا الاشتراك.